هادئة، الستائر معلقة على جدار الانتظار، وأحلامي مترددة. تسلقت فراشي، السرير صامت يشتر جوعه، لا نوم يأتي ولا سهر يذهب، ولهفتي متمردة. تراودني تلك الرغبة الجارفة في لمس وجهك، لكن أين مني أنت وأين مني وجهك؟ مليئة كل أيامي بك، لكنها فارغة منك. كلهم سحابات عابرة، كلهم سحابات عابرة، وأنت يا حبيبي السماء، ليتك تمطر يوما لتزهر الحياة بأرضي الجدباء. تأخذني لهفتي إليك، تحملني أفكاري إليك، هناك في ركن الغرفة بقايا قهوة ونصف سيجارة، وعطرك حولي أتنفسه كما الهواء. كيف أنتزعك من حواسي، كيف أنتزعك من حواسي وملمس يداك عالقا بي؟ كيف أخرجك مني، كيف أخرجك مني وعطرك منثور على أطراف شراشفي؟ كيف لا أراك بغرفتي، كيف لا أراك بغرفتي وهمساتك تزين جدران غرفتي؟ ماذا فعلت أنا، ماذا فعلت أنا، وماذا فعلت أنت بي؟ أعود لقهوتي وكتابي، ألقي الحبر على ورقاتي فتنجبك حروفي وتلدك كلماتي. أمطتي أحلامي للوصول إليك، يعبث الحنين بقلبي، يعبث الحنين بقلبي، وشريط ذكريات يجول بخاطري. كل الأشياء صامتة هنا، كل الأشياء صامتة هنا إلا ضجيج الشوق بداخلي. شكرا.